السلام عليكم الخوت. غندير لكم هاد الريزومي، ما نطولش فيه بزاف باش تابليكيو هادشي اللي كنا درنا في ديك الساعتين د البارح. المهم دابا غادي نبداو بلا ميثود ديال التقلاب. لا ميثود ديال التقلاب كاين بزاف تاع لي ميثود، فهمتيني. من بين لي ميثود اللي طاحت عليا هاد دابا ما عمرني استعملتها، ولكن قلت غنجربها دابا. شناهي؟ واحد الدري روكوموندي ليا هادي القناة سميتها برايت سايد، معروفة في اليوتيوب. هذا هو الرمز ديالها. باش نشوف هادشي كيما قلت لكم. هاد برايت سايد قناة مشهورة بزاف، راه عندها شي 34 مليون. هادو تيلوحو تقريبا كل نهار تيلوحو 3 الفيديوهات. الطريقة اللي كان قال لي الدري تشد هاد لا فيديو ديالهم، تشوف لها السكريبت ديالها، فهمتيني. كاين واحد كاين لوجيس، كاين سيت اللي تعطيك مثلا هاد السكريبت اللي فيها. انا ما غنستعملش هاد الطريقه، غنستعمل واحد الطريقه ديال الكيورد ريسيرش. مثلا انا هنا بانت لي الكلمه فاكس اباوت يور بار، شديت الكلمه هادي كوبيتها هنا، فاكس اباوت يور بار. هاد الكلمه هادي، هاد الكلمه ديال فاكس اباوت يور باري عطاتني بزاف تاع الكلمات. شنو درت انا؟ درت الكادي قل من تكون الماكس 0.10. هادشي مشى، ماشي مشكل. باش تشوفوا شحال كانت عاطيه في الفيديو، شحال كانت عاطيه. هاد فاكس اباوت يور باري كانت عاطيه 28. حنا قلنا المينيموم اولا خاصك الماكسيموم ما تفوتش 10. هاي ما تفوتش 10. شنو غادي ندير دابا؟ غادي نمشي ندير all keywords idea. تقدر دير مثلا كواشن، شي حاجه فيها كواشن، ياك غادي تخرج لك مثلا هي اللي تكون فيهم بزاف. هي هادي all keywords idea هي اللي تعطيك كلشي. هنا 15. هنا مثلا فريز ماتش، زعما كاين جمل بحال قلتي تلقى فيهم هاد فاكت اباوت، تلقى زايده شي حاجه من الفوق من التحت. هاي ديما تلقى فاكس اباوت يور باري، فاكس اباوت. تقدر تما تقلب بهم having same terms اللي ما تنستعملوش بزاف. بحال قلتي تقريبا عندهم نفس التيرم، هو المعنى اللي فهمت منه. اللي تنستعمل انا ولا اللي ننصحكم به all keyword، وتجي تطبق فيه دار الماكس 10. كل ما كان قل من 10 كل ما مزيان. تتمشي نيشان من هذه تتمشي لهذه الثالثه، تدير الماكس او للمين هو 3 قال حاجه و 3 الكلمات. انا في هذه الحاله ديالنا غندير خليها 3 ماشي مشكل. الجلوبال هذا قلنا ليش الجلوبال زعما كاين العالم كامل. رد البال دائما هنا راك خدام في اليونايتد ستيت اولا في البلاد اللي باغي تخدم بها، هذه ضروريه. فوليوم على حساب توبيك، ما نقدرش نحدد لك انا. بحال دابا التوبيك هنا انت تشوف مادام ما درتش الفلتر تلقى 2000. دونك تهبط غير جوج ترجبات تلقى 500. دونك بحال هنا تقدر تحددها في 100 بغيتي. هنا مثلا عندك 554، دير سيدي 100 غتلقى داكشي، اولا المينيموم 100 غتلقى بدات ولات واحد 40 مثلا 90. المهم تقدر تسكروليها بلا خف، اولا انت دير 150 200. صافي تيخرجوا لك المهم شي كلمات تشوف انت داكشي اللي مناسبك على حساب داكشي اللي بغيت تهضر عليه. حاجه واحده هنايا لاحظوا معايا الكلمه هذه بادي اند هارت واو، فيها زيرو مزيان 2000 كلمه. غير هي الا مشينا قلبنا على الكلمه هذه درنا السير، فاش دير السير بحال تتشد هاد الكلمه هذه وتقلب عليها في جوجل، اشنو غتعطيك؟ غتعطيك شي حاجه على هاد الشكل هذا. كويس. اللي بغيت نقول لكم هنايا شي مرات تقدر تكون هاد
هذه اللي كاين بادي اند هارت تقدر تكون شي سميه ديال شي فيلم بشي كذا، وبالتالي ما خصكش تباز عليها حيت انت اصلا ماشي غتنافس مع كيوردز كاينه في فيلم ولا لا، خصك تنافس مع كيورد اللي الناس مدايرينها في دي بلوغ ديالهم. حتى لقيتي مثلا امازون هنا ولا شي دي ستور ديال البيع والشراء، هادشي خاصك تدخل ودير بحال هكا واحد التقليبه خفيفه وتتشوف هذا معرض ديال لاش هذا بادي اند هارت المهم تسكرولي بالخف. الا بالك ماشي داك الشيء اللي باغي دير بحالو، دونك هادي شي جو ولا شي لعبه صافي انت غتفهم ديرها بحال شي هي جيمز موفيز لعبات صافي. غتسد هادشي وغترجع حالاتك، غتقول راه ماشي ديالك المال اللي تنقلب عليه. واخا لقيتي فيه هنا زيرو، يمكن الكيورد ديفيكيلتي مخيره وفوليم مخير ما نعاودش لك، ولكن هذه ماشي داكشي اللي تتقلب عليه اولا ماشي داكشي اللي خصك دير انت كبلوغر. humans are weird، يعني هاد الكلمه تاعي تقدر تكون مزيانه من ناحيه الكادي ومن ناحيه الفوليم. مشي نشوف السر تاني نفس العمليه، تنقلب تنتشيكي 5 things world. هذا موقع سميتو سايكولوجي توداي، هذا معروف. الدومين ريت ديالو 91. الدومين ريت ديالو الا قريتي هنا تقولك shows the strength of a website backlinks profile، زعما كاين تظهر القوه ديال الباك لينكس اللي عند هذا الموقع هذا. وراه الباك لينكس شوما عارفين هي معنيتها السيتاسيون ديال السيت ديال psychology today 5 things an alien scientist would find word about human. بحال هاد الشكل، الا كان شي حاجه بحال هاد الشكل مزيان. هادو دي بلوغ اللي حنا تنكتبو بحالهم، هذا مزيان. هذا نقدر ندير ليه عنده شنو هذا 800 الفوليوم ديالو، والكيورد ديفيكيلتي ماشي غنترد البال معايا هنا. humans are weird، هذه الفوليوم ديالها هي 1.2 كا. humans are weird شنو زعما كاين تقدر تستنتج. نوريكم كما قلت لكم دابا هادي تيكونوا تحتها بزاف تاع الكلمات humans are weird. هاك اليوم يوما هذا واحد العسكري طفى من هنا. انتم لاحظوا كيف ما قلت لكم ديك مثلا اللي تتكون بانت لكم مثلا 800، هذيك تتكون توب كيورد وتتكون في واحد الدوله محدده. امريكان تقول لك 146 ريزلت، زعما كتبقى تهود 146 ريزلت. زعما هاد هي تكون نفس اللين ياك. او جيت تقلب عليه هنا، هو هذا اللي هنا وهذا اللي هنا، ولكن كيف ما سبقت وشرحت لكم راه مرانكيه جوجل على ديفيرنت كيوردز، كل كيورد وشحال الديفيكولتي ديالو وشحال الفوليوم ديالو. اما هذا طق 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 شي نفس الارتيكل وما نسيت هذا دابا نرجع معكم دابا. هادو بحال تنديروا لاناليز، زعما كاين تنهبط انا تنبغي نقلب على شي كلمه احسن من هذه، ولكن لا بليبار دي طون تكون هاد الكلمه هذه هي اللي احسن من ناحيه الفوليوم. اما من ناحيه الكيورد تقدر تلقى شي وحده احسن منها مثلا، المهم على حساب ماشي هنا ماشي حتى زيرو ما تلقاش احسن من زيرو احسن ما كاين. نرجعو لاحظوا باش بدينا فاكس اباوت يور باري منين جات من الشان على اليوتيوب اللي انت فهمتيني. حتى شي ديال الخدمه ديال السيو خصنا نشوفوا شي كلمه اللي انت بانت لك بانها عندها واحد الفوليوم كذا واحد كذا. هذه الا بانت لي انا شنو غندير لها humans are weird، غنمشي غندير لها زائد وغندير واحد نكري واحد. انا ديجا كنت نقلب في شي حاجه اخرى هي كرييت هذه منتل، ندير هنا
ندير نسميها باري غادي، ولا شوف انت شنو غنسميها، هيومن ويرد. يمشي خصك تسميها بالسميه ديال الكيورد، ولكن نسميها جينيرال توبيك حيت هاد لا ليست غدير فيها بزاف تاع الكلمات. واخ هذه الطريقه. صافي انفو درنا هنا مزيان.